امري نقول السلام على من رد السلام، لان السلام واجب احترام. وبعد امري يوم يجيكم بخضوع ابن النيتشه، ابن الباميه، اخو الباميه، اخو القحبه، قناص الديري، فخر الزبي، فخر العقيدات. بعد امري طبعا المتحدث والمتكلم على المايك معروف من نبرة صوته، الكارثر شاز الرقاوي، النسخة الأصلية. عيب عليه. شوفهم بعد قلبي، طيته مهلة 12 ساعة، تمام، والرد على الدبل، يعني رد 10 دقائق. طيته اياها خفيفة، قلت بما انه فرخ 13 ساعة وما رد، بلع ساعة ابن القعبة. وهاي 12 ساعة همين راب ما رد. انتو كلكم جهال راتي وبلش النزال، جيتك الليل ابنشك ما مشي الحال، راح بلشك طفل شرفك معدوم السنين بهالمجال. وهذا دس. انه اختك تجرأت ومدت. طيب نشوف اخو القحبة شراد، اخو البامية شراد، اخو القحبة مراد شي. اخو القحبة شنو؟ بس ستوريات. لا ترمس من الحين، انا مو بس رابري، انا ان اختك ليش فرخة؟ ان اختك وجه اختك هذا ليش قحب يا ابن القحبة؟ على كس اختك الديرية البامية، عيرب اختك، فرخ شهرة، عيرب اختك واللي ابن القحبة كس اختك.